شو لك حيوان، شو بدك؟ سيدي في هون بيت مسلح وارهابي، وكان يطلع مظاهرات وشايل سلاح وقاتل من الجيش العربي السوري. شو ساوي له يعني؟ بتعرف وينه شو يعني؟ لك لا سيدي، هذا كني بده البيت. سيدي رزقه والدنيا برد، بدنا حطب، لا تروح لنا اياها. سيدي اذا بتتكرموا علينا بدنا نفتح البيت وناخده ننستر فيه يعني، وانا ما بقصر معكم يعني، رايح جاي بجيب لكم اخبار. اي ليه ولك انت ما تخدم البلد، ما تسمعنا يا كر. اكيد سيدي كلنا بنخدم سيادة الرئيس بشار الاسد، بس سيدي يعني لما بنكون هيك نفتح البيت بحماية الامن العسكري غير. اي ليه لك بالصرماية يا كر بدك تخدم سيادة الدكتور بشار الاسد، ما اختلفنا، بس شو بدك تعطيني سعر؟ سيدي انتو قرروا، ما رح نختلف. سيدي خذ منه مليونين، طلع لي لبس وبين عليه بالنعمة. مش هي مليونين سيدي، طلع موبايله وايفون. اي ليه فهمت عليكي. ايه بدي بالبيت 5 مليون بالسنة.